السلام عليكم. نكملوا في لابارتي بنوماتيك. هاد المره نديرو نيفو شويه اكبر من الاولاني، ناخدو دو فيران. هنا كيتشارج فيها ان سيكل كاري، ا بلس بي بلس ا موان بي موان. تيتحط بهذا الشكل، تيتعطى سو فورم دياغرام دو فاز، او بيان لو كيتشارج تيتعطى بهذا الشكل هذا. ان ماغازان فيها دو فيران. Lorsqu'on actionne le bouton départ cycle, donc le vérin A pousse hors du magasin, puis seconde vérin ويرجعوا A غادا B. حتى هي السيكل كاري. تيتعطى في لي زيكزيرسيس بزاف. ديجا هضرت لكم على لو سيكل كاري في الفيديو اللي قبل. تيتحط في امتحان بزاف، و سيرتو في ليكزامان دو فان داني. اما تيتكتب سو فورم كرونوغرام، اما تيتكتب سو فورم تكست بحال هاد الشكل هذا، اما تيتكتب سو فورم ا بلس بي بلس ا موان بي موان. الوغ لا سوليسيون اللي غنديرو ليه، كاينه لا سوليسيون هادي. ابوي سور لو بوطون مارش، اكسيونا لو فيران غيخرج فيران ا ابخي بي، وغيرجع لو فيران ا وغيرجع لو فيران بي. شاك ديستريبيتور تتشوف شكون غيخرجو وشكون غيرجعو اوتوماتيكمون لي فان كورس اللي غيعطيو. بغينا نديرو لو سيكل اوتوماتيك. هذا راه السيكل تيتسمى السيكل اونيك، يعني تيدار غير مره واحده كل ما وركتي على لو بوطون بوسواغ. سيكل اونيك. تنزيدو ان فان كورس. لا ديرنيير فان كورس غيكون هو بي زيرو. اخر حاجه غترجع هي بي، غيتقاس بي زيرو. غنديرو لا فونكسيون اي لو بوطون مع لو ديستريبيتور لو فان كورس بي زيرو. اما تنديرو فونكسيون اي، اما تنديروهم اون سيري، يعني كما هضرنا على هادشي قبل في لي فيديو ديال بنوماتيك. تيكون حتى لا فونكسيون اي تقدر بهاد الطريقه بحال هكا، و لو بوطون اكروشاج باش يبقى لو سيكل تيتعاود اوتوماتيك. هنا اون فوا نديرو المارش، يخرج لو فيران ا ابخي بي، يرجع ا يرجع بي، ويتعاود عاوتاني ا بلس بي بلس ا موان بي موان. لو سيكل غيبقى يتعاود automatique tant que le bouton accrochage est actionné, et lorsqu'on relâche le bouton accrochage, le cycle s'arrête. Toujours chaque vérin il a deux commandes bistables pour commander la sortie et l'entrée de vérin. On cherche toujours quels sont les éléments qui permettent de commander la sortie de vérin, et les fins de course qui permettent de sortir ou de commander la sortie ou l'entrée de vérin. بالنسبه للسيكل ال، السيكل ال تيبقى واحد المشكل هو هذا. il s'appelle chevauchement. علاش؟ لان بي زيرو ديجا قيسا عاطيه لا كوموند ديال لونطري، وانت تدير مارش كوموند ديال السورتي. il y a un chevauchement اللي ميمكنش دار في لو سيكل ال. لا سوليسيون نديرو السيكل ال. نديرو هاد لا سوليسيون ديال افيك ديستريبيوتور دانفيرسيون. هاد ديستريبيوتور تيخلي سولمون البرد يكون اما في هاد الجهه، وملي تيتقلب البرد تيولي في لوطخ كوتي. يعني ما عمره ما يكون ديستريبيوتور عندو البرد من هنا ومن هنا، يعني ما عمرها توقع شوفوش. غتكوموندي يخرج ا بلس بي بلس، يرجع بي موان، عاد يرجع ا موان. هنا نقصو شويه من الريدكتور دي بي باش نشوفو لا فيتاس ديال لي سورسي تكون قليله. يخرج فيران ا بلس، يخرج بي بلس، وغيرجع هو نيت بي موان، عاد يرجع ا موان. هذا السيكل ال. ضروري تخدمو بهاد الديستريبيوتور دانفيرسيون، لانه ما تيخليش لينا الشوفوشمون ديال الديستريبيوتور، يعني باش تيخليش ان لو ديستريبيوتور تيجيوه دو كوموند من دو كوتي. هاد الفينومين تتسمى لو شوفوشمون. ولا بغينا لو سيكل اوتوماتيك، اوتوماتيكمون تنزيدو لو فان كورس ا زيرو، بوطون اكروشاج، وتيخدم لنا لو سيكل بهذا الشكل هذا. ا بلس بي بلس، رجع بي موان، عاد ا موان، ويتعاود لو سيكل مره اخرى حتى لو سيكل automatique. La deuxième solution اللي تنديرو هنايا سي افيك لو سيكونسور. افيك سيكونسور نقيس لو ديبار مارش، يخرج ا بلس، يقيس ا 1، يخرج بي بلس، يقيس بي 1، يرجع بي موان، يقيس بي زيرو، ويرجع ا موان، يقيس ا زيرو. لو سيكل تيتعاود. بغيتو اوتوماتيك تنزيد سولمون هذاك لو بوطون بوسوار تردو سو فورم بوطون اكروشاج.
وتخدم ليا في هاد الحالة افيك سيكونسور. سي اون سوليسيون تري امبورطون في لو سيكل ال. نقدو نديروها حتى في السيكل كاري. دونك السيكل كاري كاين ا بلس بي بلس ا موان بي موان حتى هي افيك سيكونسور. دونك مدرناش في لابارتي من البداية. دونك ا بلس تيقيس ا بي بلس تيقيس بي ا موان تيقيس ا زيرو و بي موان تيقيس بي زيرو. تيتعاودو السيكل. بغيتي اوتوماتيك تنديرو ان بوطون اكروشاج. دونك ناخدو دي كي تشارج فيهم تما دو فيران. كي تشارج يخرج ا ابخي غيرجع ا ويخرج بي او ميم طون. ابخي غيرجع بي. دونك مارش تخرج لنا الفيران ا سورتي ديال ا. لو فان دو كورس ا1 ملي غيتقاس غيدير دو كوموند، يعني غيخرج الفيران بي وغيرجع لو فيران ا او ميم طون. دونك هما راجعين. ملي يتقاس فان دو كورس بي 1 غيرجع لو فان دو كورس بي 1 الفيران بي. ونعاودوها تاني لونطمون. ا après deux actions en même temps, sortie de B et entrée de A, ou la sortie ou le retour de le vérin B. Une autre qui charge, donc يخرج A يتبعو B وغيتسناو un certain temps, après غيرجعو بجوجهم. alors في la simulation donc خرج A après دابا غيخرج B et après certain temps غيبداو راجعين بجوج. alors نزيدو شوية في temporisation. donc نعاودو لو السيكل بدا. تيرجعو بجوج. donc نزيدو في لو طون. مارش يخرج لو فيران ا. لو فيران ا غيقيس ا1. لو فان دو كورس يخرج لو فيران بي يقيس بي 1 و لو طومبوريزاسيون غادي تحسب وغيرجعو او ميم طون. دونك هدا لا ريبونس ديال لو كي تشارج. توجور هاد لي زيكزارسيس ديال لي سيكل تيكونو سي تري سامبل. خاص غير شوية لا ميثود. بيان سور حتى هادي تقد ديرها افيك سيكونسور، يعني تا هو تزاد غير طومبوريزاسيون ديال لو سيكل. دونك هادشي اللي كاين بوغ لا بارتي بنوماتيك. بقات لينا اون بارتي ديال الكترو بنوماتيك تنشوفوها في اون اوتر فيديو ان شاء الله.